Vrai débat كي ندخلوا في، اسمح لي رضوان، ما تقطعنيش، اعطيني 30 secondes وبعد تقطع حتى الغدوه. 30 les moyens financiers، دراهم، les salaires، كلش في المستوى، tout top، فات ال top باش تروح ديروا كل الحقيقة هذه. صحافة زيكو، الفرق ما بين أرضية الملاعب ديال المغرب والأرضيات الملاعب اللي قلتوا ننظموا فيها la Coupe d'Afrique وحنا وحنا وحنا، شوفوا الفرق. أرضية الملاعب ديال المغرب، عصام الشوالي البارح منبهر، أرضية زربية. وماشي غير هذه، كلش الملاعب في المغرب عندهم أرضية جميلة، ملعب وجدة، بركان، الدار البيضاء، المهم أرضيات كاملين جميل. علاش؟ لأنهم أيادي مغربية ويخدموا بشركات مغربية، وهذه شحال هما عندهم الملاعب ديالهم كل شيء tapis tapis في فين ما في مركز تدريب، في اي حاجه. حنا المشكل ديالنا ها هما الارضيات، ما كان والو، تفضحنا في الصيف، كلشي الملاعب تشوهوا، كلشي الملاعب تحرقوا، كلشي الملاعب بقات في الحيطان. صحاب لك المشكل ديال صحافة زيكو وبعض الاشخاص اللي ما يفهموش، صحاب لهم الحيطان وهذاك التخربيق هو الصح. لا، الصح هو البنية التحتية ديال ارضية الملاعب، طرقات، الفنادق، الفندق اللي راه فيه تونس اللي كان فيه في جديده، روحوا شوفوه، روحوا عند تونس، روحوا عند تونس، دخلوا الاتحاديه ديال تونس وتشوفوا. علاش ما ترضاوش؟ هذه هي الحقيقه. فنادق، الملاعب، في الارضيات، في البنية التحتيه، في كل شيء المغرب متفوق علينا، بغيت ولا كرهت. هذه حقيقة خصكم تستعرفوا بها. فهاد الحوايج البارح انا من تفرجت في هذيك المقابلة ديال تونس مع غامبيا، كره بن عمي طاق تمشي direct، الملعب مطرطق. وكان عندهم الصيف المغرب ولا ما كانش عندهم الصيف؟ واش المغرب كان فيه الصيف ولا ما كان الصيف؟ الا ما كان الصيف هذيك حاجة اخرى. كان عندهم الصيف، كان عندهم الحراره، كان عندهم كلشي، ولكن هما عندهم ناس يخدموا يبدلوا العشب في الصيف، ما يخليوهش يتحرق، يبدلوه قبل الصيف ويعطيوه الحق ديالو، الدواء ديالو، التخربيق ديالو، و après يخدم جبرو طالع. وعلى بالكم بان البطولات في المغرب كملت وعطاوهم ما شاء الله، داروا بطوله سميتها التميز، داروا جوج بطوله اخرى راه باديه عندهم. وتقول لي انت الملاعب ما عندهمش، والملاعب راهم يخدموهم. تخيل انت الملعب ديال الرباط غادي نولي الملعب ديال الرباط راه قريب يكملوه، طنجه كلشي خدامين فيهم، كلشي فيهم الخدمه، ومع ذلك البطولة عندهم marche ما شاء الله وما توقفش. احنا درنا جوج ملاعب فضحتوا العالم، احنا وخرجتوا لنا ومنا وطاطات وتقار راسك ومنا ساعة ما كاين والو. ارضيات الميدان كلشي تحرقت، ارضيات الميدان وحده ما صالحاش. المنتخب رفدوه حطوه في وهران، عاود غادي ينقلوه من وهران يحطوه في عنابه، لانه وهران عاد ما بقاش صالح. قال لك لا l'hôtel تما فيه المشاكل والجمهور هجم عليهم والناس ما نعستش مليح. شفتوا الفرق كيفاش؟ شفتوا الفرق كيفاش؟ هذا هو الفرق. انا من نتفرج لها ما شاء الله احسن شوفوا واش الارضية ديال الجديدة هذيك ديال البارح احسن من ارضية ديال في اوروبا. كاين ارضية في اوروبا والله ما يوصلوها. ارضية كي دايرة، ارضية ميدان tapis زربيه. تجي نتايا تقار راسك تقول لهم انا وانا، روحوا للاتحاديه التونسية راه داتكم البنية التحتية، روحوا تعلموا شوية، تعلموا، ما تقعدوش في les pages تعاندوا بالكذب، ما تقعدوش تعاندوا بالكذب، ما تقعدوش تعطيونا شي chiffres 90% باش ربح. عاودتي خليونا راه عيب، عيب هادشي اللي كاين، عيب. راه كلشي تفضح، كلشي تفضح، لانه ما عندناش حاجة حقيقية. حتى المدارس اللي نداروا فيهم هذاك الفوتو والتخربيق مدارس طايبه، نهضروا على logique، مدارس طايبه، طابله مشوهة. هذه هي الحقيقة اللي بغيتو تفهموها راني نفهمها لكم. الملاعب تقولوا الملاعب مغطيين وعندنا والحيطان، ايوا ولتحت فاش غادي نلعب؟ فاش غادي نلعب؟ لا في التراب. ياك المغرب ما شاء الله ملعب صغير 15,000 بركات عليهم، ديال الفريق ديال الجديدة ديال الفرقة ديالو، ارضية الملعب tapis، ما يصرالوش مشكل. الملاعب الاخرين ما شاء الله عاود ديال بركان حتى هو 15,000 ولا 20,000 je crois شحال هكاك، ارضية الميدان tapis. وجده كذلك ارضية الميدان tapis، راه وجده غادي يلعب فيها عاد المنتخب المغربي deux matchs. ناس عندها، الناس تعرف تخدم، والناس تعرف تلعب، والناس تعرف دير الملاعب، والناس والناس والناس. والايادي المغربية هما راهم يخدموا هذوك الملاعب الجداد، وراهم يخدموا ملعب اكادير. ملعب اكادير شفتو، انا نخلعت من برا، طحنوه من برا، طحنوه، هم يوجدوه la Coupe d'Afrique. ملعب فاس طحنوه، ملعب الدار البيضاء محمد الخامس طحنوه. كيفاش يعني؟ الناس راه خدامه. ملاعب التداريب فين غادي يدربوا المنتخبات الافريقيه، كلشي غادي تكون زربيه. نتوما جايين تقارن راسك، تقول لهم لا، وتضحك عليهم في التيك توك، ولا وحنا درنا وحنا تشنا، والملعب محروق. راه هذه خصكم تستعرفوا، متفوقين علينا المغاربه، متفوقين علينا في الخدمه، في كل شيء متفوقين علينا. ما نخدموش حنا، ما نخدموش الملاعب ولا نخدموا اي حاجه، ما نخدموهاش.